هازو الفلاون عقله هذا كيان اون ديريكت سكيون لي كارتيين نديرها بن خدام والله كاينين جنبيا في المدينه كي كيحمل غطفغا خمر سبور انا خمر لا مارش رابيد دونك سي لا بروميير فوا قلت شحال من سنه قلت لي غدا كاع presque 15 ans سي لا بروميير فوا دو سيغ الكارتيي كاع بون نلحو à un moment donné nous fait un groupe de jeunes entre 13 et 15 ans. Alors figurez-vous مثل كان واليهود يا سبيتاتر ماشي نكريد الهان وبعد غتافان كونوا نتوما واليهود نتوما يهود. Vous vous rendez compte? Parce que je suis civilisée, je porte des baskets, je porte un survêtement. يلحو avec mon fils. القفريد يموت القبايل يوث لي كومين تيزي وزو لو كور دو لا كابيلي هاي تستريتين باليهود. الوغ بلو لوان مقرب كاين ان جروب دو لا ناس عاشي ديال الجيران لنا هذا سس مش كتقام لنا غتقام واليهود داكيا تبقى مطعم فو با فيغ اتونسيون هذا راشي مشطح السنادي ناقص خطير ماشي هذا راشي مشطح لما لي بروفون تيقول لانتوليرانس اسكو واقي كيما طريتي ديال يهوديه جوست باسكو شوي سيفيليزي باسكو جو بورت با لو فولار اسكو يزمر ديالنا يزمر يخدم المال il va pas me tolérer il va pas me supporter ماشي لا مشطوح السيناره نو وكذاين يسلا سيم قرانا لما لي بروفون ولا غير حس في غطاس باسكو اشو نسي شتي نورمال عقلا ونسيا يتوني يعني يفغن سكوينات محترمين اني قارن قدري مالنا اوني ريسبكتيو ريسبكتابل يعني يا غيان اون غيان ابروفي مي تلحظ كفريدي كي ثمورتي on te traite de Yehudi parce que tu es différent, non, parce que tu t'es habillé différemment de ce qu'il a l'habitude peut-être de voir dans son entourage. Je trouve ça vraiment malheureux et aberrant. Vraiment, yani, wallah, je m'attendais à tout sauf à ça. Je regarde un peu toute l'Algérie, un peu partout. J'ai toujours été civilisée. J'ai jamais entendu le mot yéki. J'ai jamais entendu الهضره نتاعي ايور اما ديال الشرق اما ديال الغرب. ثاني ورا تسدو تمثالت